دونك خدمتو بهم قبل كيما باغ اكزومبل ايكو تعرفوها، الاكسبورت نتاع لي فاريابل دانفيرومون، الهيلب، الهيستوري تعرفوها، الريد، البي دبليو دي برينت وركينج دايركتوري، السي دي، الالياس. دونك ثما دي كوموند هذوما سون دي بيلت ان كوماندز ما وراهمش بروسيسوس. لي كوموند اكسترن كيما مثلا السورت، الدبليو سي، الفايند، دونك هذوكم سون دي كوموند اكسترن اللي يستحقوا البروسيسوس. باش تنجم تعرف اسكو اون كوموند الي انترن ولا اكسترن تنجموا تستعملوا لا كوموند تايب. فما كوموند تايب تي واي بي او، تكتبوا تايب قدامها لا كوموند انتري تقول لك اسكو بيلت ان ولا لا. مثلا تكتبوا تايب سورت، تايب سي دي، دونك تعطيكم هي الكوموند هذيك اسكو بيلت ان كوماند ولا كوموند اكسترن. به بون تعرفوها اللي كل بروسيسوس عنده الاسباس دادريساج نتاعو، عنده بيل يحط فيها لي دوني نتاعو لور دو ليكزيكسيون، وفما دي بروسيسوس اللي تحت منه دي سو بروسيسوس. il fait appel à des sous-processus ce qu'on appelle بالانجلي les threads, les processus légers, lightweight process. LWP, L pour light, W pour weight ou P pour process. Les types de processus فما لي بروسيسوس utilisateur اللي كيما احنا لحد لتوا كي نكتبوا كوموند اكسترن انتري مش نقعد كل مره نقول كلمه كوموند اكسترن. هاكو فهمتوا توا الفرق، نقول كلمه كوموند ديريكتومون. دونك lorsqu'on tape une commande entrée ثما un processus qui se lance هذاك يتسمى processus utilisateur. il est initié par l'utilisateur. ثما ce qu'on appelle démon. et démon c'est un processus زاد هو كيف كيف sauf que ماهوش lancé par l'utilisateur. c'est un processus qui est lancé par les scripts de démarrage, ce qu'on appelle script de connexion. وقتاش يكمل l'exécution تاعو؟ وقت l'arrêt du système. علاش اسمه ديمون هو دايما؟ خاطر يقعد il tourne on écoute، نجم يعمل في حتى شيء جوست on écoute، يستنى في روكيت باش تجي باش هو يرجع عليها، باش يرجع الريبونس على الروكيت هذيك. باغ كونتر البروسيسوس يوتيليزاتور اللي نخدموا بهم احنا اذا كان تو فا بيان بالطبيعه ما فماش مشكله ولا. دونك البروسيسوس يخدم الخدمه نتاعو ومن بعد il va اللي يتعدى للإيتا terminated il s'arrête. par contre الديمون يتلانسى وقت الديماراج نتاع السيستم، يقعد طونك السيستم محلول يقعد اون ايكوت، ومن بعد وقت يتسكر السيستم الديمون يمشي معاه. داكوغ بالطبيعه راهو هنا كي نقول هنا تو ديبون خاطر راهو لي ديمون فما دي فيشي دو كونفيغوراسيون وراهم. نجم الادمينستراتور يقول انا هما لي ديمون اللي يحبوا يتلانسيو وقت الديماراج نتاع السيستم، ثم اللي يحبوا كل ديماراج دونك يكونوا موجودين لي سيرفيس هذوما كيما لي. مي نحكي دو مانيير جينيرال ان ديمون يتلانسى وقت الديماراج نتاع السيستم ويقعد اون ايكوت ما يقفش حتى لين نسكروا السيستم نتاعنا، والا احنا نفورسيوه. معناها فما ان سيرفيس نبعثوا سيرفيس نحطوا اسم السيرفيس ستوب. داكوغ مي طونك احنا ما بعثناش ستوب ولا ما سكرناش السيستم نتاعنا يقعد هو اون ايكوت. كيما مثلا انتم تقراو في الريزو ولا باش تقراو كيما مثلا حاجكم باج ويب، دونك حاجنا بالبروتوكول HTTP. هو ديما راهو هذوما لي ديمون يخدموا en مود كليون سيرفور. معناها عندي ان سيرفور هو اللي فيه الديمون يقعد ديما يتورن، يقعد ديما محلول اون ايكوت، يستنى في لي روكيت اللي جايينه من عند لي كليون. دونك سيرفور HTTP هو اللي فيه لي باج ويب نتاعنا. ان كليون يبدا حاجته باج ويب يبعث الروكيت للسيرفور اللي هو لازم ديما يقعد اون ايكوت، ديما يتورن الديمون باش هو يرجع لنا الريبونس. داكوغ كيما مثلا زاد كيف الدي ان اس كيما الكل دونك لي سيرفيس ريزو الكلهم يستحقوا دي ديمون ويقعدوا ديما اون ايكوت اكزيكوتي اون اريير بلان اون مود كليون سيرفور. ديما كيما بالضبط واحد مثلا سبيطار ولا كلينيك لازم ديما يقعد محلول خاطر ديما ثم مرضى، دونك يقعد كاين هذاك ستان ديمون، دونك يقعد ديما محلول يستنى في المرضى اللي باش تجيوه. سي لو ميم برانسيب. البروسيسوس دو نوايو تابعين الكيرنل هذا نوايو سيستم، دونك سي كيف سي سون دي بروسيسوس دي ديمون مي ils sont plus puissants que les démons. يقعدوا زاد هما اون ايكو اللي كنت نحكي فيه ان توكا كيما لي ديمون sauf que c'est plus puissant خاطر سي نورمال هما تابعين الكيرنل معناها عندهم اكسي ديريكت للستركتور دو دوني نتاع النوايو. باغ كونتر سي موان فليكسيبل. علاش؟ على خاطر نيمبورت كيل موديفيكاسيون دونك في لي بروسيسوس هذوما لازم ريكومبيلاسيون كامله نتاع النوايو دو سيستم. سي با الكا بالنسبه للديمون. الديمون اذا كان نبدل حاجه جوست
نعمل ريستارت للسيرفيس نتاعي. كل ديمون كل سيرفيس كما قلت قبيليك قلت ثم ان فيشي دو كونفيغوراسيون تحت سلاش او تي سي. استانسنا لي فيشي الكل دو كونفيغوراسيون تحت سلاش او تي سي. فما عنده ان فيشي ورا الديمون هذاك بور لو كونفيغوري قداش النومبر دو روكيت اللي الماكس اكسيتيرا. دونك فما برشا دي ديتاي ما نحبش ندخل فيها. دونك هنا الكونفيغور اي موديفيكاسيون في البارامتراج نتاع الديمون تصير في الفيشي. نعملو كنترول اس نسكروا الفيشي نتاعنا نعملو جوست ريستارت. كي نعملو ريستارت للسيرفيس وقتها يشوف يعاود يقرا الفيشي دو كونفيغوراسيون نتاع السيرفيس ويولي يخدم بالكونفيغوراسيون جديده. دونك جوست ريستارت. باغ كونتر موديفيكاسيون في البروسيسوس دو نوايو لازمها ريكومبيلاسيون دو نوايو من اول وجديد. هذاك شنو نقولوا احنا موان فليكسيبل. Les attributs, كيما حكينا على les utilisateurs, bon ما شفنيش باللي ديتاي خاطر سي با لوبجيكتيف مي كي حكينا على الفيشي سلاش او تي سي سلاش باس دبليو دي قلنا ثم les attributs qui décrivent des champs qui décrivent les utilisateurs اللي هما اللوجين نتاعو المود باس لو اي دي جي اي دي شيل دو كونيكسيون الهوم دايركتوري اكسيتيرا. كيف البروسيسوس عنده les attributs نتاعو مش ماهمش موجودين في فيشي مي عنده دي زاتريبيو نجمو نشوفوهم وقت نستعملوا لي كوموند ونشوفوهم كي نقدموا. اول حاجه عنده هي البي اي دي كيما عندنا يو اي دي يوزر ايدنتيفاير يونيك بور شاك يوتيليزاتور. عندنا البي اي دي بروسيس ايدنتيفاير اللي هو كيف ايدنتيفيون يونيك دو بروسيسوس. كل بروسيسوس عنده ايدنتيفيون يونيك نتاعو. علاش؟ على خاطر نجم انا باسكو احنا السيستم نتاعنا الي ملتي يوزر والا دونك دو زوتيليزاتور يلانسيو نفس الكوموند مثلا نفس الاسم نتاع الكوموند. الاسم هو بيدو. كيفاش باش نفرق ما بين البروسيسوس اللي تابع هذه ولا تابع هذه؟ اللي ديفير هو البي اي دي نتاع البروسيس. معناها نجم يكون عندي دي كوموند صحيح عندهم نفس النوم نفس الاسم نفس الكوموند مي وراهم دي بروسيسوس عندهم ديفيرون بي اي دي. ثم البي بي اي دي اللي هو البي اي دي دو بير بارنت بي اي دي. البروسيسوس عنده ان بير هو اللي لانسيه ولا كيما شفنا قبيليكا لي لايت لي ثريد لي ال دبليو بي لي لايت ويت بروسيس يكون البير نتاعهم هو البروسيسوس اللي فوق منهم اللي لانسيها. هذاك شنو البي بي اي دي. واول بروسيسوس لانسي بار لو سيستيم وقت نحل انا نديماري الماشين نتاعي باش نحل السيستم. اول بروسيسوس كي سو لانس هو اسمه init وعنده نفس البي اي دي اللي هو ايجال 1. هو الغسيل كيما وقت شفتوا في الام بي شفتوا الستركتور اربر عندكم الغسيل ما عندهاش بير. دونك الغسيل لانسيتر نتاع لي بروسيسوس الكل في السيستم هو init. البي اي دي نتاعو ايجال 1. سي لو بروميير بروسيسوس لانسي par la machine. L'UID, c'est l'UID de l'utilisateur qui a lancé le processus. GID, c'est le groupe primaire de l'utilisateur qui lance le processus. Le nom de l'exécutable, c'est la commande BIDHA. Le TTY, c'est le terminal de contrôle. شفنا احنا في أول chapitre قلنا اللي السيستم نتاعنا سي ملتي يوزر. دونك ينجم يكون عندنا أكثر من utilisateur حالين سيسيون على السيستم وكل واحد لازم يخدم على ان terminal différent des autres systèmes, des autres utilisateurs. Donc, vous allez نحكيو من أين TTY, من أين terminal le commande a été lancé et l'état نتاع البروسيسوس. تعرفوا نتوما في السيستم d'exploitation اللي البروسيسوس يتعدى plusieurs états state شفتوهم déjà في السيستم d'exploitation. باش نعمل جوست هنا un petit rappel. كيما مثلا الرنينغ كي تلقاو R ça veut dire running معناها un processus actif en cours d'exécution هو اللي ماخذ السي بي يو بور لو مومون. رانبل معناها il est prêt à être exécuté ما يستنى في السي بي يو. تعرفوا زادا كيف بيسكو سي ملتي تاش. السيستم ديكسبلوطاسيون يونيك سي لي ملتي تاش معناها عندنا اكثر من تاش كي بوف تيتر اكزيكوتي ان ميم طون. لازمنا فما ان اوردونونسور اللي كل مره يعطي وقت نتاع السي بي يو لكل البروسيسوس هذاك من غير ما احنا بالطبيعه نفيقوا. رانبل معناها il est prêt عنده لي ريسورس الكل مي يستنى في وقته في السلوت تايم نتاعو في السي بي يو. سليبينغ اس سي ان بروسيسوس اندورمي. هنا معناها فما يستنى في ريسورس هو حاجته بها مي مازالت ما عندوش دونك يقعد اون مود سليبينغ اون اتون دو لا ريسورس. نجم يكون ان فيشي حاجته بيه يستعمل فيه ان اوتر بروسيسوس نجم تكون امبريمونت اكسيتيرا. تيرمينيت معناها البروسيسوس il est terminé
كمل l'exécution نتاعو، يا اما وحده كمل l'exécution وخرج كمل l'exécution سي بون، سينون هو بعثنا له احنا ان سينيال باش نكملوه. هنا الريسبسيون دان سينيال ولا لونفوا دو سينيو باش نشوفوهم بعد في سيكسيون وحدها. الزومبي دونك زد سي بور دير زومبي، لو بروسيسوس وقت اللي كمل l'exécution نتاعو il supprime les structures de données. حكينا قبيله قلنا عنده l'espace d'adressage نتاعو، دونك ينظف l'espace d'adressage structure de données اللي استعملهم. مي عنده entrée في التابل دي بروسيسوس، السلوت نتاعو في التابل دي بروسيسوس تقعد موجوده، هذيك ينحيها البارون. وقتاش احنا نحكيو على بروسيسوس اون ايتا زومبي، ما بين الفان ديكزيكسيون تاع البروسيسوس والسوبريسيون دو سون انتري بار سون بارون، معناها هو كمل ليكزيكسيون مي يستنى في السوبريسيون تاع السلوت نتاعو par son parent من التابل دو بروسيسوس. داكور، ينجم يقعد في الليتا هذاك اذا كان البارون مات قبل، مثلا بعثنا له ان سينيال ولا ثم مشكله في الاكزيكسيون تاعو قعد اون ايتا جولي وبعثنا له ان سينيال باش انا فورسي التيرمينيزون تاع البروسيسوس، دونك ينجم يقعد اون ايتا زومبي حتى لين ان احنا نسكروا السيستم نتاعنا. هذه دونك غروسو مودو شنو هو بروسيسوس، لي زاتريبيو نتاعهم، لي زيتا، الانواع نتاعهم، التيب اكسيتيرا. gestion تاع gestion des processus في système d'exploitation Unix. Donc شنو هما les commandes les plus utilisées؟ فما la commande PS et la commande top. La commande PS فيها برشا des options، حطيت لكم انا quelques-unes لهنا باش نشوفوا d'autres options في TP، وتنجموا نتوما بالمان ولا بالهيلب تنجموا تشوفوا d'autres options. Donc كيما مثلا الموان A majuscule وإلا موان E، c'est la même chose. Moins A majuscule ou la moins E, c'est tous les processus rattachés في محلولين في السيسيون تاعك ولا في سيسيون أخرى rattachés à un terminal ou non. Donc le call, tous les processus seront affichés. Moins A minuscule اللي في البوس الأخرانية moins A, c'est tous les processus sauf ceux non rattachés à un terminal. شكون اللي باش يكون un processus non rattaché à un terminal باللوجيك حسب اللي كنت نفسر فيه؟ هما les démons en fait. Les démons sont puisque ils n'ont pas été lancés par l'utilisateur, lancés au démarrage de système ou cadre en écoute, mais ils sont lancés من terminal, donc non rattachés à un terminal. كيفاش نعقلوهم؟ تلقاو في الشون هذا TTY تلقاو des points d'interrogation، معناها راهو non rattaché. كانوا processus utilisateur lancé par un utilisateur à partir d'un terminal، donc تلقاو هنا valeur، ما تلقاوش des points d'interrogation في TTY. دونك هذايا بالفرق ما بين موان A ماجوسكول موان E مينيسكول والموان A. بالنسبة للموان L والموان F وفهم F مينيسكول ثم F ماجوسكول زادا كيف هذايا سي الافيشاج اللي باش يجينا مع البي اس كيما شفنا ال LS موان L سي لون فورما كيف موان S سي لون فورما F سي فول فورما. اللي ديفير لهني هو النومبر دو كولون اللي باش تلقاو، مثلا بي اس وحدها تعطي ان سيغتان نومبر دو كولون، البي اس موان F تعطي أكثر دي كولون، تعطيك d'autres détails على d'autres attributs على البروسيسوس. موان اف ماجوسكول انا نظمتهم لكم هنا inférieur c'est pour dire بي اس تعطي أقل نومبر دو كولون، أقل attribut على البروسيسوس. موان اف أكثر شوية، موان اف أكثر منها، اي موان ال هي تعطينا لون فورما، تعطينا le plus grand nombre d'attributs d'informations على البروسيسوس. كما شفنا قبيليك بون vous n'êtes pas censé تعرفوهم الكل، مي ديجا هنا شفنا منهم لو اي دي هو l'utilisateur qui a lancé، الاس هو ستيت، هذاك الفلاج، بي اي دي سي لو بير، فما اللي شفناهم ديجا واللي بيهم الفايده. دونك بريوريتي هذيا ونايس باش نشوفوهم بعد كي نشوفوا النايس. هذه سي لا كوموند اون الميم. هذاك هنا شفتوا هنا بي اس و موان ا، دونك شفنا الفرق ما بين موان او و موان ا. انا جوست خاطر لامبريم ايكرون، راه كان كملت هنا هبطت شويه تلقاو فما TTY بوينت انتيروغاسيون وفما اللي فيهم فالور، على خاطر موان او سي تو لي بروسيسوس، الموان ا سي تو لي بروسيسوس سوف سو نون راتاشي، معناها TTY لي ليني اللي باش تلقاوهم في الموان ا ماكمش باش تلقاو فيهم بوينت انتيروغاسيون، باش تلقاو ديما دي فالور. توب كيما البي اس permet d'afficher des informations على البروسيسوس، mais الفرق اللي بيناتهم c'est en temps réel. اش معناها en temps réel؟ بي اس كي تكتب بي اس كيل سوا لي زوبسيون اللي باش تحطوهم قدامها on s'en fout، بي اس انتري يعطيك في الانستون هذاك اللي نزلت انت على لونتري، في الانستون هذاك شنو هما لي بروسيس الموجودين والانفورماسيون عليهم في وقتها، وتقعد هذه ما عادش تبدل. تحب تلقى الانفورماسيون في الانستون تي بلس 1 تعاود تكتب بي اس مره اخرى انتري تعطيك شنو هو الجديد وشنو اللي تبدل.
Par contre هذيك نكتبو توب انتري يعطيكم هنا des informations d'ordre général معناها قداش من بروسيسوس وقداش من واحد سليبين قداش من واحد رانينغ زومبي ستوب دي توتال نتاعهم النومبر دو ميموار تاي ميموار utilisé etc. c'est d'ordre général mais من هنا شفتوا لي كولوم بي اي دي يوزر بريوريتي نايس فيرتو ميموار فيرتوال ريزيدوال شارد ميموري سي بي يو اكسيتيرا هذا لو كونتوني هذا للوطه هذا يبدا يتبدل كيما التابلو نتاع البورصه تبدا حاجات طالعه وحاجات هابطه ونوامر تتبدل سي لا ميم شوز هنا سي اون طون ريال دونك التوب تخدم دونك هذايا قاعد الميزاجور قاعده تصير على لانفورماسيون تاع لي بروسيسوس اون طون ريال à part l'affichage en temps réel top aussi permet de gérer d'exécuter des commandes كيما مثلا هي تخدم تكتبوا n majuscule il va classer les processus par PID M majuscule il va classer les processus par rapport à l'utilisation mémoire K minuscule il va envoyer un signal à un processus هنا مش يبعث directement lorsqu'on dit envoyer quelque chose حتى كيف الدنيا باش تبعث جواب ولا لازمو انفورماسيون العبد اللي باش تعطيه تقول له ابعث لازمو انفورماسيون شنو هو اللي باش تبعث ولشكون دونك هنا كيف كي تعملوا تشوفوها من بعد بالديتاي كي تكتبوا كا مينيسكول هو il va demander أنا هو البروسيسوس اللي تحب تبعث له وشنو هو السينيال اللي تحب تبعثه له خاطر ثم انواع في لي سينيو الار كيف ار مينيسكول زاد كيف il va changer la valeur de nice d'un processus شوفوا من بعد معناها نايس كيف هنا يستنى يقول لك أنا هو البروسيسوس اللي تحب تبدل له الفالور دو نايس وشنو الفالور دو نايس الجديده اللي تحب تبدلها له اكسيتيرا دونك ثما اللي ما يستحقش انفورماسيون من بعد كيما الان والان كيما الكا والار يطلب من عندك تقام دي كيستيون مكتوبين باللونجلي ولا بالفرطو ديبون كل واحد كيفاش اللونجاج اللي يستعمل فيه في السيستم دي كيستيون تجاوب عليهم من الفوق كي بور كيتي كيما بالضبط كي نعملوا المور والا الهالب دونك بور كيتي سي كو دونك هذايا التوب Les processus, في الشابتر 2 حكينا على les commandes lancées en tâche de fond background commands ما تكتب الكوماند تجي في آخر الليني وتكتبوا هذايا نعرفوها entrée donc les commandes qui sont lancées en tâche de fond ثم كيف زاد هما وراهم des processus نسميوهم des jobs les processus lancés en tâche de fond يتسميو jobs كيما هوني مثلا j'ai lancé la commande xeyes en tâche de fond كيف عطاها un PID 6110 c'est la première tâche de fond xeyes كيف هنا الثانية 6111 شفتوا هنا عندي دو كوموند لونسي عندهم نفس الاسم ما نجمش نفرق باساميهم مي باغ كونطخ نفرق بالPID نتاعهم j'ai edit 6113 c'est la troisième tâche donc 1 2 3 donc كل job lancé كل commande lancée en tâche de fond يعطيها un PID et un numéro اللي نجمو بعد نستعملوه كيما هوني مثلا طب شو نشوفو من بعد هنا مثلا FG la commande FG %2 نقصد بها الXeyes الثانية BG %2 كيف على الثانية كيل %3 نقصد بها هذه جديد هنا ال FG وال BG FG c'est pour foreground و BG c'est pour background puisque أنا ال Xeyes لنسيتها من الأول en background donc جيت هنا عملت ال Xeyes هذه الثانية عملت FG %2 معناها نحب je veux ramener la commande Xeyes qui a été lancée en background نحب نردها en foreground من بعد رجعتها من foreground BG %2 donc رجعتها en background donc شفتوا هنا les états deux stopped لهنا كانت running ولا stopped هاك هنا running pour afficher les jobs نجمو تعملوا jobs running 3 كي عملت FG واللي هما قعدوا running stopped مش معناها stopped في الباك جراوند هنا كي رجعتها للباك جراوند بالبي جي دونك رجعت هنا من stopped running كيل هي الكوموند كي بيرمي d'envoyer un signal أو باش نشوفوها من بعد بالديتاي مي جوست بور دير هنا اللي نجمو نستعملو البورسون نيميرو دو جوب باش تعرف لي جوب اللي عندك يا اما جوبس ذي لا كوموند تعطيك جوست لي جوب لي كوموند لونسي ان تاج دو فون والبي اس تعطيك الكل تعطيك ان تاج دو فون لي جوب اي لي بروسيسوس لونسي ان فورغراوند هنا سودو سو باش اكس اي جي ديت اللي حنا لانسينيهم ان طونك جوب والبي اس بيدا اللي تلانسيت توا دونك البي اس تعطي الكل en tâche de fond en avant-plan et en arrière-plan ou les jobs juste en arrière-plan et on peut les manipuler بالبورسون النوامر نتاعهم les signaux
قلنا on peut نقولك نحكي réception de signaux de signal, envoi de signaux, etc. Donc قلنا باش نجم نبعث signal, c'est la commande qui permet d'envoyer un signal c'est qui. باش نجم نبعث ان سينال حكيت عليه حتى هنا في التوب، قلت راه باش يسالكم دي كيسيون شكون البروسيسوس اللي تحب تبعث له وشنو هو السينال اللي تحب تبعثه له. دونك سا سرا كيل موان سينال اللي باش نبعثه، من بعد تحط البروسيسوس والا الجوب اللي باش تبعث له كيما هوني مثلا كيل موان 19% 1 هذا سي ان جوب، كيل موان 50 7230 سي ان بروسيسوس. باهي السينيال توا هذا مرة كتبت 19 ومرة كتبت معناها مرة ان نومبر ومرة اون شين دو كاركتير. ان فيت السينيال نجمو نكتبو دو دو مانيير. هاهما لي سينيو اللي عندي هذوما الكل لي سينيو اللي موجودين. كيفاش نجمو تعرفوهم؟ بالليست كيل موان ال لوبسيون ال. كيل موان ال تعطيك الليست نتاع لي سينيو الكل اللي هما نيميروتي من 1 حتى 64. دونك تلقاو كل سينيال عنده اسم وعنده نيميرو. دونك مثلا اللي باش نستعملوهم احنا مثلا في التي بي وهما لي بلوز اوتيليزي عندنا 50 سيغ كونتينيو معناها سيغنال كونتينيو pour continuer l'exécution du processus. L'identifiant نتاعو سي 18 سيكيل والا 9 سيكتور والا 15 الاخرى 6 ستوب سي 19 6 ستوب سي 19. دونك هذاك علاش انا لهنا في الاكزامبل مرة بعثت موان 19 اللي هي السيغ ستوب ومن بعد موان 18 موان 50 كنت نجم نكتب موان 18 هنا كنت نجم نكتب موان سيغ ستوب en ماجيسكول. دونك السينال تكتبوه بالنمرو نتاعو والا بالاسم نتاعو الزوز صحاح. باهي نجيو توا نفهم واش معناها 6 ستوب و 50. 6 ستوب سي بور انتررومبر مش تيرميني مش نكمل ليكزيكسيون سي جوست بور انتررومبر يقعد يستنى معناها. دونك 6 ستوب ديما الستوب والكونتينيو مع بعضهم 19 و 18 نستعملوهم مع بعضهم. انا هنا عملتو ستوب يقعد الي انتررومبو لو بروسيسوس كي بعثو 50 والا موان 18 معناها تو تيرمين ليكزيكسيون تاعك. باغ كونطخ كيل توا والسيكتور نساع بار ديفو لكن من جو نستعمل الكيل كيما هوني استعملت كيل حطيت لشكون باش نبعث مي ما حطيتش شنو هو السينيال اللي باش نبعثو. Par défaut, lorsque je ne spécifie pas le signal à envoyer, يستعمل السيكتور هذه ال 15. Donc 15 هو le signal par défaut émis par la commande kill lorsque أنا je ne spécifie pas le signal à envoyer. الفرق اللي بينها بين السيكتور وبين السكيل الزوز ils vont terminer مش كيما stop interrompre ils vont terminer l'exécution تاع البروسيسوس. بقينا الفرق اللي بيناتهم السيكتور علاش هي بار ديفو خاطر هي تكمل ليكزيكسيون تاع البروسيسوس دو مانيير كوريكت بروبرمون كوريكتومون. اش معناها بروبرمون كوريكتومون؟ معناها تفسخ اللي يكمل كان فما خدمه elle sera enregistrée les données نتاعو seront nettoyées de la mémoire donc تكمل الحاجات d'une manière convenable. par contre السيك ستوب هذه ما نستعملوهاش ديما نستعملوها وقت نستحقو وقت اللي مثلا ان بروسيسوس اي طون مودجولي معناها تبلانطا كيما احنا مثلا ساعات تصير لنا تكون تخدم على الوورد بور اون ريزون اون اوتر يتبلانطا نمشيو نعملو كونترول الت سوبريم نمشيو جيستيونير دو تاش نمشيو لك البروسيسوس اللي احنا حاجنا بيه ونقولوا له اريتي. كي تقول له اريتي معناها انت ما كملتوش دو مانيير كونفونابل. دايوغ لا بروف اني اللي كي ترجع انت يتسكر هو الفيشي مي كي ترجع له اخر موديفيكاسيون لكن ما عملتلهاش كونترول اس ما عادش تلقاها خاطر احنا اون فورسي لو بروسيسوس باش يكمل. دونك هذاك الفرق ما بين السيكتور والسيك كيل. كهو نورمالمون بون بالنسبه تقولي كيفاش باش نعرف انا البي اي دي نتاع نومرو جوب ولا البي اي دي نتاع البروسيسوس. عندكم لا كوموند جوب تعطيكم لي نيميرو وعندنا بي اس تعطيكم لو بي اي دي نتاع البروسيسوس. سينو عندنا بي غريب مو ال اسم الكوموند لا كوموند بي غريب مو ال تحط الكوموند اونتري تعطيك شنو البي اي دي نتاعها. سينو بي اس وتفركس عليها. هذايا بالنسبه للسينيوتا. بالنسبه للنايس اللي حكيت عليها النايس نعرفوها بالانجلي سي جونتي. نايس بيرسون سي اون بيرسون جونتي ولا سي جونتييس دو بروسيسوس. الفالور دو نايس نقيسو بها الجونتييس نتاع البروسيسوس. لي فالور نتاعها فاري ما بين موان 20 حتىش ل 19 موان 20 موان 19 موان 18 حتى نطلعو للزيرو 1 اكسيتيرا حتىش ل 19.
Bon, هي selon le valeur de nice, selon gentillesse نتاع البروسيسوس احنا on va calculer مش احنا en fait système il va calculer la priorité نتاع البروسيسوس. احنا on peut pas agir directement على priorité mais par contre نجمو نبدلو الفالور دو nice ومن الفالور دو nice هو نجم يكالكل الفالور دو priorité نتاع البروسيسوس خاطر مربوطين ببعضهم. مي عكس بعضهم وقت اللي نقولوا احنا un processus il est moins gentil معناها il est plus prioritaire. نقولوا il est plus gentil معناها il est moins prioritaire يمشيو عكس بعضهم. أنا ديما نعطيها الجمارة هذيا باش تفهموا بها باغ انالوجي مع العباد. مثلا مع العباد ناخذوا اون بيرسون هكا تري جونتي وبونسي ما يسلم في حقه دونك سي لو بلو جونتي دونك جينيرالمون إلي لو موان بريوريتير. قال شنو خاطر يسلم في حقه وكذا بون ماهيش حاجة باهية مي هذاك شنو صاير معناه إلي لو ديما يبدا موخر في الراتب سي لو موان بريوريتير. لو موان جونتي اللي يعارك على حقه ويمشي ويسأل ويقف وكذا ياك سي لو بلو بريوريتير عادي خليه يسكت علينا سي لا ميم شوز. دونك سي باغ انالوجي مع كي باش نجمو تشدوها الفكرة. B. Les valeurs négatives ne peuvent pas être utilisées que par route, c'est logique. Les valeurs négatives qu'on a, c'est les processus les moins gentils, donc les plus prioritaires, donc des valeurs qui m'ont été خاوفوا. Les utilisateurs il lance les commandes نتاعو des valeurs de nice صغار كيما الموان 20 etc. donc وقتها يولي كل واحد هو يحب المونوبوليز السيستم اللي هو لي ريسورس اللي هو دونك ماهوش حل. هذاك علاش les valeurs négatives ne peuvent être utilisées que par l'utilisateur root. الكوموند كي بو موديفي النايس يا اما نعملو كيما هنا في التوب كيما شفتوا نلانسيو التوب نبعثوا الاخر يقول لك شنو هو الفالور دو نايس وشنو هو البي اي دي. ولا هنا مثلا في عوض الكيل نعملو توب اونتري نكتبو كا يقول لك شنو هو السينيال والان بروسيسوس. سينو فما لا كوموند نايس nice moins n valeur de nice cmd donc la commande donc elle va lancer une commande avec une priorité telle. اش معناها الكوموند ماهيش ملانسيه انا توا باش نلانسيها الكوموند بالفالور الفلانيه نتاع النايس. دونك هذاك علاش هنا ما نحطوش بي اي دي نحطو الكوموند بيدها خاطر هي مازالت انا با ايتي لونسي دونك مازال ما عندهاش بي اي دي. دونك نكتب اسم الكوموند كيما هوني نايس موان ان 19 بي اس موان ال هذيك الجريب بي اس جوست باش يعطيني الليني اللي انا حاجتي بها. دونك نايس جي لونسي لا كوموند بي اس موان ال شفنا ال سي لون فورما بالفالور دو نايس 19. دونك هنا شفتوا الريزولتا. دونك هنا عندنا البريوريتي 99 وهنا النايس بريوريتي 99 والفالور 19 اللي عطيتها انا. من بعد لانسيت مره اخرى بي اس موان ال واحده اخرى بالان موان موان 20 موان 20. اش معناها موان 20 و 19 خليت لي دوز اكستريميتي انا. موان 20 هي سي le moins gentil donc le plus prioritaire. 19 c'est le plus gentil donc c'est moins prioritaire. donc هذاك علاش هذا عنده priorité 60 وهذا 99. تقول لي هو هذا plus prioritaire شبيه عنده فالور اصغر. سي لوجيك البريوريتير كيفاش ناخذوها لهنا زاد كيف قماره اخرى نبداو واقفين قدام كيشي وشادين الصف نبداو عندنا دي نيميرو كيما الفيفو شفتوها في الفيرست ان فيرست اوت شفتوها في الامبي. دونك اول كليون قدام الكيشي سي البريوريتير نتاعو 1 البريوريتي نتاعو 1 الثاني بريوريتي 2 اكسيتيرا حتى ناخذوا بريوريتي 60 واللي نكملوا نعملوا كل كليون نعطيوه نومرو حتى ناخذوا الكليون نيميرو 99. دونك هذوكم كيف اللي عنده نومرو 60 يتعدى هو على الكيشي الاولاني اللي بلو بريوريتير من العبد اللي عنده نومرو 99. كيف لي بروسيسوس سي لا ميم شوز. دونك هنا كيف عطيت الفالور 9 عطيت الفالور موان 9. تو هنا حتى باللوجيك تشوفوا 89 71 تلقاهم مرتبين حسب البريوريتي اي سولون دو فالور دو نايس. كيما التسعة مثلا التسعة الي plus prioritaire à 19 le processus il est plus prioritaire à 19 mais moins prioritaire à moins 20. دونك سي نورمال باش يكون عنده 89 اكبر من 60 مي اصغر من 89 معناها في الصف باش يكون عندي 60 89 99 moins 20 9 19. donc حتى les valeurs de priorité calculées sont logiques. توا اذا كان هنا لانسيت اون كوموند بالبريوريتي اللي انا حاجتي بها بالفالور دو نايس اللي انا حاجتي بها توا هي ملانسيه الكوموند ساي ونحب نبدلها لور دو ليكزيكيوشن نحب نبدلها لا فالور دو نايس سي لا كوموند اللي نايس modifier la valeur nice d'un processus en cours d'exécution. هذاك علاش هنا ما عادش نكتب cmd كيما الهوني نكتب pid خاطر لا كوموند elle a été exécutée سي بون دونك عندها ان pid. هذه سي فالور دو نايس جديده اللي تحبوا عليها
دونك كيما هوني مثلا دان سيت جي ديت باش نجموا تجربوا حاجه كيما هكايا لازم كومون تاخذ وقت الاكزيكيوشن معناها تطول باش تنجم تبدل لها الفالور كان في واميه معناها سايي تكمل الاكزيكيوشن ما عندك ما تبدل دونك جي ديت تقعد محلوله دونك ما سكرتش يقعد محلول ليديتور ولا تنجموا تستعملوا اكس ايز خاطر تقعد محلوله الابليكاسيون سي عينين فات هي سي ايز اسمها ولا جسمها يقعدوا محلولين حتى لين يتبعوا السونس نتاع الكورسور نتاعكم حتى لين تسكروهم دونك هنا لانسيت انا جي ديت عملت بي اس مو ال باش شفت شنو هو اللي عنده دونك البي اي دي نتاعو سي 7804 دي سي سون بير عندنا 81 سي لا بريوريتي والنايس سي 1 دونك هوني رينايس 5 موان بي 7804 معناها نحب انا لو بي اي دي هذايا نتاع البروسيسوس هذايا نحب نلانسيه بالنايس 5 دونك اش قال لي هنا 7804 بروسيس اي دي اود بريوريتي سي 1 نيو بريوريتي سي 3 في الثانية كيف عاود بدلت قلت له نحب توا موان 3 دونك اش قال لي كيف نفس اول بريوريتي 5 نيو بريوريتي موان 3 دونك هذوما لي بروسيسوس عندنا اللي لازم تشدوه هما من الاول هذايا بالنسبه لنا لي زيتا ما يهمونيش برشا خاطر سي با لوبجيكتيف هكا جوست بور افوار اون ايدي اللي يهمني هما لي زاتريبو هذوما بي اي دي بي اي دي هنا عندنا لي تيب نجمو تعرفوا لي تيب وهنا عندنا هذوما اللي بان فايدة ان فيت بي اس بلي زوبسيون توب باللي كوموند نتاعها جوب سكيل لي سينيو مش الكل باش تحفظوهم راهو اللي بهم الفايدة كيما الاربعة اللي قلتهم ديجا والنايس اش معناها نايس الغولاسيون نتاعها بالبريوريتي والري نايس كهو دونك هذوما لي بروسيسوس تي بي 6 هذوما كالعادة نكملو نبعث لكم الكور هذايا الشابيتر 4 ونبعث لكم التي بي 6 ومع الكوريكسيون باهي تي بي 6 إذا كان فهمنا ترى quel est le processus qui utilise le plus de mémoire وجست بلاي غمارك راهو مش معناها مثلا لي كيستيون كي باش نعطي ريبونس مش معناها هي الوحيده معناها اللي صحيحه راه فما دوطخ كوموند ولا ثما في نفس الكوموند ثما اون اوتر كومبينيزون دو دوبسيون ولا ما احنا هذا اللي شفناه quel est le processus qui utilise le plus de mémoire حسب رايكم كيفاش نجم نعرف في السيستم نتاعي انا هو لو بروسيسوس اللي يستعمل اكثر ميموار اللي كنت نحكي فيه مش صعيب ياسر مش سي با كومبليكي واضح اللي كنت نفسر فيه راني بعثت شابيتر 4 باش نجمو تحلوا الكور تعاودوا ترجعوا للي ديابو بعثت لكم شابيتر 4 وكون نسيتوا اللي كنت نحكي فيه بالتوب مدام شنو اي بالتوب من بعد التوب شنو نعمل
بعد التوب. ام ولا ننزلوا على الام ماجوسكول. هو il va classer les processus من اللي يستعمل اكثر ميموار للي يستعمل اقل. كنتوما تمشوا الاول ليني تشوفوا البروسيسوس، تقولوا البروسيسوس دو بي اي دي كذا كذا كذا، هو il consomme plus de mémoire، هو ينظمهم من اللي يستعمل اكثر ميموار اللي اقل. دونك بالتوب. به est-ce que c'est des questions سهلين de cours. Est-ce que tous les processus ont un processus parent ولا père كيف كيف؟ كل عندهم des parents. ولا ثم شكون ما عندوش؟ اللي يتلنصى من الأول ما عندوش مدام. اللي هو شو اسمه؟ نسيت. نسيت بعثتلكم الشابيتر بالعاني باش ما تنساوش. في البارتي فيشي في جروبكم بعثت شابيتر 4 بالعاني باش تنجموا تحلوه قدامكم وتمشوا بين لي ديابو وتشوفوا شو اسمه مش شكون حل قدامه الشابيتر 4 شو اسمه او البروسيسوس لانسي اللي قلنا ما عندوش بال. init البي اي دي نتاعو شنو هو؟ Voilà. Ben, qu'arrive-t-il si un processus enfant perd son parent؟ معناها ولا orphelin. بوه مات قبله هو اش نعملو؟ شو يصير؟ يقعد من غير بير؟ احنا حتى في الدنيا كي يموت باغ اكزومبل البو والام يقعدوا صغار دي زورفلان مش يقعدوا مطيشين. اش نعملوا له؟ اش يصير؟ ياخذ بروسيسوس آخر. ياخذوا بروسيسوس اخر كيما الاولاد يصغوا فما شكون باش يتكفل بيهم هكا ولا لا، يا اما باش تاخذهم هكا نتاع السواس يا اما باش تاخذهم عائله، فما شكون باش يتكفل بهم؟ شكون حسب رايكم البروسيس باش يتكفل بهم من بعد؟ اللوجيك اش تقول؟ اللي في نفس جروب ولا حاجة؟ لا لينيت اللي قلنا يتلانسالو لينيت خاطر مش ناخذ نابورت كومون هكاك دو مانيير اليتوار. انا هو البروسيس اللي باش ياخذ حتى في نفس الجروب، انا هو منهم اللي في نفس الجروب. دونك سي init خاطر موجود من الاول وقت اللي تلانسا السيستم نعرفوه هذاك، دونك هو الوحيد المعروف. دونك ديما من غير بير ياخذوا l'init. Quelle est la commande qui permet d'envoyer un signal à un processus؟ هذا ما فيهش تخلي مخ من الكور. donc quelle est la commande qui permet d'envoyer un signal à un processus؟ شنو السنتاكس نتاعها؟ كيل موال كيل موان موان ال. لا كيل موان ال هذيك تعطيك الليست نتاع لي سينيو. كمدام ما غير موان كا ما غير حتى شيء. موان نيميرو ولا مش حلين او شابيتر 4 نمشيو للكيل ترى. تسمعوا فيا سي بون؟ باهي كيل شفاها كيل موان ال قلت obtenir la liste des signaux disponibles sur le système. Voilà. Donc pour envoyer un signal, kill moins le signal
وبعد البروسيسوس والا الجوب. دونك هاو كيما عندكم هوني كيل. هيا دونك كيما هوني كيل موان لو سينيال قلت يا تحطوه بالنمرو نتاعو يا بالاسم نتاعو، ها موجودين لهنا. يا نكتب موان كان حاجتي بالسيك ستوب، يا اما موان 19 يا اما موان 6 ستوب الكل ها ماجوسكول. ومن بعد لو بي اي دي نتاع البروسيسوس. دونك هذايا كيفاش نستعملوا الكيل، لا موان كا لا موان. هذيك التوب ما تدخلوش بعضكم، هذيك التوب كي تبدا من لانسيا تنجم تكتب كا انتري يستناك باش تعطيه البي اي دي، هو يطلب من عندك يقول لك بي اي دي والسينيال، ولا السينيال وبعد بي اي دي جو مابيل بلو، ولا الار ولا هذيك مع التوب حروف دي ليتر نستعملوهم مع دو مانيير انتراكتيف مع التوب. توا نحكي على الكوموند كيل. انا كيل سي موان سينيال بنمرو ولا باسمه، وبعد لو بي اي دي نتاع البروسيسوس. عبد الكافي اسماعيل معنا؟ عبد الكافي اسماعيل. أميرة بدوي. أميرة. Oui, madame. أريج حراقي. Oui, madame. شيماء همامي. Oui, madame, je suis là. شيماء عويشي. شيماء عويشي. شيماء طرابلسي. Oui, madame. آية سوسي. آية سوسي. فزاني فزاني رازي. فزاني رازي. غفران فايدي. لا والله اللي بالروتار عندي من عمله. فزاني رازي. غفران فايدي. غفران فايدي. هديل بوحامد. Madame. هاني لوكيل. هاني لوكيل. Présent, madame. إيمان بجار. وي إيمان مدام. جيهان دودش. جيهان. Oui, madame, جيهان. bonjour. لبنى سلامي. لبنى سلامي. لؤي. لؤي. ريموند. مالك. بريزون. ملك شريف. ملك شريف. منيار بن سالم. منيار مش معنا هي من أساسه. منيار سالم. محمد. محمد عيادي. محمد عيادي. Présent, allô. سي بون. نور الهدى مامي. Présente, madame. نور قلاعي. Présente, madame. عمر وردرن. Présent. ودرني. وميمة بوطالب. Présente, madame. رانيا ميداوي. Présente, madame. سفيان شابوني. سفيان شابوني.
سهى خنشر راني هوني مدام. تسنيم دريدي. تسنيم Présente, madame. Présente. به. Afficher les threads des processus de l'utilisateur courant. Un cercle 5. En utilisant nice ou renice, peut-on attribuer tout le temps au processeur à un processus donné. شفنا النايس ولا الرينايس دونك نبدلوا الفالور اللي حشنا بها باش يولي البروسيسوس عنده أكثر priorité. Peut-on attribuer tout le temps au processeur à un processus donné. مادام نورمالمون كل بروسيسوس ياخو وقت محدد معناتها مش فوالا مش معناها راني كي باش نحط الموان 20 معناها راهو باش ياخذ السيستم السي بي يو الكل الريسورس الكل سي امبوسيبل سينو يولي ما عادش ملتي تاش ان سيستم ديكسبلوطاسيون ملتي تاش دونك كل واحد صحيح ياخذ اكثر وقت يمكن ما ينجمش ياخذ الوقت الكل سي امبوسيبل دونك afficher les threads des processus de l'utilisateur courant دونك هذه سي اون اوبسيون نقول لكم حتى في التي بي باش نشوفوا دوتر اوبسيون دو لا كوموند بي اس دونك عندنا الاف نعرفوها هذيك سي بور لافيشاج دونك هنا عندنا تنجم فما لوبسيون او زاد لكن تحبوا جوست لي بروسيسوس نتاع لوتيليزاتور تال دونك سا سرا كيما هوني بي اس موان او دورساف دونك جوست لي بروسيسوس نتاع لونسي بار لوتيليزاتور دورساف دونك هنا عندنا موان ال L majuscule permet بخلاف les colonnes اللي نعرفوهم في البي اس مو اف مو اف ماجسكول مو ال ولا البي اس وحدها ثم دي كوموند دي كولون يتزيدوا اللي هما ال دبليو بي والان ال دبليو بي دونك نعرفوا واش معناها ال دبليو بي شفناه في اول جابو اللي هي اللايت ويت بروسيس اللي هما لي ثريد دي سو بروسيسوس تحت بروسيسوس هوني عندنا اون كوموند هذه سي لا كوموند جنوم elle a été lancée ولانسيت تحت منها 6 ثريد دونك هذاك علاش معاود اسمها 6 مرات في 6 ليني 2 3 4 5 6 دونك هنا ان ال دبليو بي سي لو نومبر دو ثريد دونك سي 6 وهنا عندنا هذا سي لو بي اي دي نتاع الكوموند جنوم نتاع البروسيسوس بير نتاعهم اللي هو لانسيهم هما دي سو بروسيسوس تحت منه راك شفتوا ما يتبدلش البي اي دي 2463 تعاودت 6 مرات يا مرحبا يا جماعه كلها قامت به ال دبليو بي سي لي بي اي دي نتاعهم هذه الكولون سي لو بي اي دي نتاع لي ثريد داكور دونك سي لوبسيون مو ال هنا سيت afficher l'ordonnanceur utilisé par les threads donc l'ordonnanceur تعرفوه في السيستم ديكسبلوطاسيون جوست تزيدوا بيتي سي هذه لوبسيون تاع البي اس تعطيكم تزيدكم كولون اخرى اسمها سي ال اس وتحط لكم دونك شنو l'ordonnanceur كيما هوني تي اس pour time share partage de ton CPU دونك هنا جوست باش تعرفوا دي كوموند اخرين في البي اس به فما كوموند اخرى ما حكيتش عليها في الكور هي لا كوموند كيل اول فما احنا حكينا على الكيل ثم كيل اول ما نزيدوا الاول بجنب الكيل لاصقين بعضهم هذه كيف ما الكيل بالضبط permet d'envoyer un signal à un processus كيف يا اما نعملوا موان لو نيميرو نتاع السينيال يا اما نعملوا موان اسم السينيال باغ ديفو ولا كان ما نحطش السينيال سا سرا لو سينيال سيك تيرم ال15 وحكينا اش معناها تيرم terminer un processus d'une manière convenable correcte propre من بعد احنا قلنا السينيال ثم لو بي اي دي نتاع البروسيسوس هذايا الكيل اول هذيك الفرق بينها وبين الكيل ما يطلبش من عندك لو بي اي دي نتاع البروسيسوس اللي باش تبعث له السينيال مي اسم الكوموند علاش نقولوا بلو كونفيفيال خاطر احنا اسهل لنا العباد انه نحفظوا اسم على انه نحفظوا نوامر كيما كيف في نوامر التليفونات مش كيما تحفظ نومرو كيما تحفظ اسم العبد ما كذاكش عملوا لنا كونتاكت كيف لي زادريس اي بي نتاع لي ماشين مش كيما تد ادريس اي بي كيما تد اسم الماشين دونك هنا
تحط اسم الكوموند. ما هنا ترد بالك كل حاجه عندها لافونتاج و لانكونفينيون. لكن عندك اكثر من كوموند لونسي وقت اللي انت استعملت الكيل اول عندها نفس الاسم، راهو باش il va envoyer le signal لي كوموند هذوكم الكل. كيما في الاكزامبل تاع قبيله لانسيت اكس ايز مرتين ولا 3 مرات، انا فرد وقت نبداو انا ملانسي الاكس ايز مثلا 3 فوا اكس ايز، وجيت كتبت ونحب وحده بركه نحيها، استعملت كيل اول موا مثلا نقولوا احنا وغير موا سيكتورم هي باغ ديفو بور تيرميني اكس ايز وحده منهم البي اي دي نتاعها مثلا 1000، عملت كيل اول. كان نعمل الساعه بالكيل كيل موا ما غير ما نحطوا موا، قلت انا السيكتورم سي باغ ديفو دونك كيل نجموا تحطوا راه موان 15 ولا موان سيكتور، ما تحطوش كيف سي باغ ديفو. كيل 1000 قلنا البي اي دي 1000 يمشي لك الاكس ايز اللي البي اي دي نتاعها 1000 elle sera terminée arrêtée. الزوز الاخرين يكملوا خاطر الوحده عندها بي اي دي 1001 والاخرى 1002. وانت حاجتك كان بالميل مشي للميل، هذاك لافونتاج قلنا نتاع البي اي دي انه حتى كان عندك اكثر من كوموند لونسيه عندها نفس الاسم نفس الاكزيكوتابل نفس اسم الاكزيكوتابل، هو يمشي كان لك البي اي دي اللي انت حاجتك بيه خاطر البي اي دي ديفير حتى كان عندنا نفس اسم الكوموند. كان نستعمل كيل اول نعمل كيل اول خاطر مانيش حافظه النومرو، ما عينيش باش نكتب بيغريب موا ال باش نعرف شنو هو النومرو اللي هو نكتب كيل اول اكس ايز. دونك باش يبعث السينيال سيكتور من 15 للثلاثه خاطر عندي 3 محلولين اكس ايز. Donc, kill all permet d'indiquer de manière plus conviviale le nom du programme de l'exécutable au lieu de son PID. Kill all envoie un signal à tous les processus en train d'exécuter les commandes mentionnées, qui mène à cet exemple XIS. Si aucun signal n'est précisé, كيف الكيل بالضبط secteur est envoyé. L'exercice 2 هنا الكيستيون دي سامبل وحطيت لكم باش تجربوا الستوب والكونت كيفاش تبعثوا ان سينيال سيك ستوب قلنا بور انتررومبر وال 18 سيك كونتينيو سيك كونت بور ريبروندر ليكزيكسيون تاع البروسيسوس. دونك باش تستعمل باش نجموا تشوفوها تفهموها بالكدا باش تلانسيو دو تيرمينو، واحد تلانسيو فيه كوموند فايند خاطر باش نجم كيف تجرب روح حاجه كيما هكا لازم البروسيسوس ياخذ وقت باش لو طون اللي هو يخدم تبعث له سينيال تو بور لانتررومبر ومن بعد تقول له كونتينيو. دونك انا لانسيت فايند على الغسيل الكل باش تاخذ وقت الريشيرش نتاعنا دونك على السيستم فايل سيستم الكل باش نفركس لي فيشي نتاع اليوزر روت جو مون فو بالنسبه لي انا فايند على الغسيل باش تاخذ وقت. دونك هذه لانسيت فيها الريشيرش قاعده تعرفوا الريشيرش الفايند تشد الوقت. مشيت حليت التيرمينال اخر وبعثت منه عندكم لي ديتاي الكل بعثت المون 19 على البي اي دي نتاع الفايند طلعت البي اي دي نتاع الفايند سواء بالبيغريب فايند سي مو ال فايند ولا بالبي اس سي 30230 بعثت المون 19 تشوفوا هنا شنو اللي باش يتبدل في التيرمينال يقول لك راهو ستوبد ومن بعد كونتينيو 18 تعاودوا تشوفوا كيفاش ليكزيكسيون نتاع البي اس الفايند الريشيرش تعاود ترجع اكسيتيرا. دونك هنا جوست باش تجربوا هذوما لي دو سينيو ستوب والكونتينيو. هنا زاد كيف دونك جوست فورما دافيشاج نتاع لي كولون قلنا الكولون نتاع البي اس افيشي يا اما بي اس وحدها يا اما بي اس مو ال مو اف مينيسكول مو اف ماجوسكول ثم مو ال باش نزيدوا ال ماجوسكول باش نزيدوا اللايت ويت بروسيس ثم المو سي باش نزيدوا السي ال اس كولون سي ال اس ثم كيف اون مانيير كون بو الميثود كون بو utiliser باش احنا نحكموا بالضبط شنو هما الكولون اللي نحبوا نروهم وشنو هما اللي لا. تختار شنو الكولونات اللي تحب تراهم انديبوندامون بلي زوبسيون اللي قلت لك عليهم خاطر لكم لي زوبسيون محكوم فيك كل وحده فيهم معروفه شنو الكولونات اللي باش تعطيهم لك. كي نحب ناخذ مثلا جوست 3 بركه اليوزر الكوماند النايس هكا تخدموا كيما هكا اوبسيون موا او اي فو سبيسيفيي شنو موا او سامحوني موا او نعرفوها اش تعمل شوفوها في الكور مي موا او هي جديده. مثلا نحب بورسون او بورسون سي بورسون ان او سي بور يوزر سي بور كوماند ان بور نايس هذوما تلقاهم في الهيلب تاع البي اس. سينون تنجموا تكتبوهم كاملين user virgule cmd virgule nice والا user virgule cmd virgule nice تمشي معناها بال entre double quote والا بلاش. دونك هنا تابي توب كهو دونك هذوما اللي بيهم الفايده هذه الكيل اول باش تجربوها ليكزامبل اللي قلته اورالمون باش تجربوه في البراتيك اكس ايز كيفاش تتلانسي وكيل اول شفتوا الاربعه تيرمينيتد. كان خدمته بالكيل الاخرى نتاع البي اي دي ما تقبلش نوع الاخرى تقبل كان بي اي دي كيل
قلت مثلا 32617 راهو لقينا هذيا اللي هي نيميرو 3 هذيا باش تلقاها تيرمينيتد هذه رانينغ دونك هذه كالكيل اور. دونك ساهلين لي كيستيون ولي الكوريكسيون ديتايي معناها تلقاهم ديتايي. دونك كهو نورمالمون بعثت لكم الشابيتر كامل نقعد نبعث لكم التي بي والكوريكسيون تاعو. سي بون سي كلير. Oui, madame. فماش دي كيستيون دي remarques؟ Mais c'est clair, madame. باهي كهو نورمالمون سي بون. يعطيكم الصحة. على سومين بروشين ان شاء الله. بسلامة مدام.